السلام عليكم. من مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما من فضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه احنا يعني نجاحنا مختلف شويه، نجاح متميز بفضل ربنا علينا. معانا الاستاذ يسري. تعال تقول الاسم؟ ما فيش مشكله. اوكي. يعني انا بحترم خصوصيه العيان بتاعنا جدا. قصته الحقيقه قصه، يعني انا ما بحبش احكي على لسان حد خالص، ولكن انا عايز اقول حاجه واحده بس. بفضل ربنا علينا المركز بتاعنا متميز في حاجات كتير جدا جدا جدا. اسيب الاستاذ يسري يحكي لكم القصه. هو عامل عمليه من يومين، جه اول امبارح الصبح من كينيا بالطياره الساعه 6 الصبح، وصل الساعه 12 واحده، جالي 3 عملنا العمليه بالليل، مشي النهارده بعديها ب 48 ساعه راجع كينيا تاني. اهلا بيك يا استاذ يسري. اهلا وسهلا. انت مشرفنا. ربنا يخليك. قول لي يعني ان شورت كده، انت ليه جيت الاول واشمعنى جيت لينا ومشكلتك ايه؟ كانت عندي مشكله مع الساينس نفسها، وكلمت كذا دكتور هنا وفي كينيا وكل الكلام ده. مقيم في كينيا؟ انا مقيم في كينيا. كام سنه على كده؟ سنه 2017 دلوقتي يعني فتره. تمام. فلقيتهم قالوا كل لازم تعمل في عندك ترومبيت اللي هي القرنيات ولازم تعمل الحاجز كويس. بس لقيتهم كلهم هيعملوا اللي هو النظام الاولد فاشن اللي هي الجراحه وتحط الفتيل دوت. انت حضرتك كنت رايح تكشف عشان الشخير والخنقه ولا رايح؟ لا امال كنت دايما بيجي لي زي مش قادر اتنفس كويس بالليل، بالذات لما اجي انام. زوجتي ابتدت تشتكي من موضوع الشخير، وكنت انا مش من النوع اللي بشخر. ولما رحت قلت لهم الكلام ده للناس اللي وقال لي لازم تعمل العمليه دي. عمليه ايه؟ الانف بس؟ ما حدش قال لك الحل؟ خالص حتى هنا في مصر. حتى هنا في مصر؟ انت عايز اقول انا هنا رحت لدكتور كبير هنا كمان. فين؟ امتى يعني؟ امتى جيت؟ من حوالي شهر يوليو اللي فات. اما جيت من الفتره اللي فاتت. كويس. وقال لي قال لي هنمشي على علاج لمده شهرين، اذا ما نفعش لازم نعمل العمليه دي. برضو الانف ما جابش سيره الحلق خالص. انا فوجئت بحضرتك لما قلت لي موضوع تمام تعمل الحلق هنا. ايوه بالظبط، نفس يوم العمليه. كويس. كنت بتتخنق بالليل؟ طبعا يوميا. بص، في اي لحظه اجي انام ما بعرفش اخد نفس. حضرتك متضايق ولا اللي حواليك زوجتك انت نفسك مش عارف تنفس كويس. انت متضايق، وبعدين طبعا مش ما بتنامش كويس، يبقى تصحى مش كويس. ما دخلتش على النت وشفت وقريت؟ بدأت ابتديت اخش، فعرفت ان طبعا في نيو تكنولوجي نزلت موجوده في الماركت. كويس. عملت سيرش هنا في مصر ولا بره مصر؟ انا عملت سيرش في everywhere. طبعا كان بالنسبه لي اعملها في كينيا اسهل لي. بالظبط. فعملت سيرش اول اوفر كويس. كينيا مفيش nothing. هنا عملت سيرش هنا في مصر. طبعا جيت على المركز بتاع حضرتك، عملت كوميونيكيشن مع الاستاف بتاع حضرتك. كويس. ادوني شويه معلومات عشان اخد قرار يعني. كويس. كانت المعلومات كويسه ولا كانت ناقصه؟ لا، المعلومات كانت كويسه. يعني فادتني يعني. بس كان المشكله معلومات زي ايه؟ يعني انا سالت مثلا ان العمليه هتاخد قد ايه وقت. كويس. فانا كنت فاكر ان هي زي نظام اللي هي الجراحه العاديه، الفتيل بيتحط يقعد يومين. المفروض ان انا بحط الدعيمه دي تقعد يومين. فقلت فسالت الموضوع مش عشان حاجه، عشان اعرف اظبط اجازتي، اظبط الاجازه بتاعتي. بالظبط. فكانت الصدمه انه قال لي لا 10 ايام 10 ايام الدعامه جوه الانف. ايوه. بس زي النهارده لما حضرتك قلت لي لا بس انت عيش حياتك كويس بالدعامه، يعني نظف مناخيرك وكده. كويس. انا بالنسبه لي كنت يعني ما لمستهاش. نو تاتش فور 3 دايز. كويس. فقلت ازاي على كونتينيو لايك ذات فور انذر 10 دايز. ذات ويل بي فيري هارد فور يو. طبعا. بس فساعدوني. كنت محتاج يعني اشوف الايام بالظبط اللي انا هحتاجها. كويس. وساعدني. حضرتك بتشتغل ايه؟ انا عندي مصنع في الكليه. تمام. عشان كده انت جاي وقتك يعني بالثانيه. كويس. كويس. بس فعملت البوكينج ان انا اوصل عشان الويك اند بتاعي ده السبت الصبح. عشان نعرف النهارده الاثنين. انا عرفت ان المركز خميس وجمعه. كويس. اجازه. فقلت انا دو انا لوز ذيس تايم، وانت اقعد هنا اعمل ايه خميس وجمعه. كويس. عشان كده قلت فرايداي اوصل ساترداي، وانا معايا ساترداي لغايه وينزداي. كويس. فاذا ناف تايم يعني نقدر نغطي كل حاجه. جيت لي السبت ودلوقتي بقى شوف دلوقتي عشان عايز امشي يعني. احكي لي بقى، جيت السبت يعني الساعه كام؟ عملنا ايه؟ يعني انا عارف طبعا، بس انا احب لا انا جيت السبت الساعه 2 الظهر. انا قلت اشوف حضرتك يعني تشوف الحاله. انت عمرك ما شفتش الحاله بتاعتي خالص. بالظبط. بس فكانت السربرايز بالنسبه لي موضوع الحلق ده. يعني كنت عامل مهيئ نفسي
ان كله بس هيبقى في الانف بس كويس. لكن كان بالنسبه لي ما فيش حد اصلا منشد، ما فيش حد قال الكلام ده قال لي الكلام ده ليه خالص. تمام. خالص، ولا في مصر ولا في كينيا. تمام وحتى كنت متردد لما انت قلت لي الكلام ده كويس ليها، عشان عارف انت هتعمل لي الم مش عامل حسابه عليه يعني. كويس. بس فقلت ان انا اخد ادفانتج ان انا موجود مهم. وهتعمل ات ذا سيم تايم. مهم. وانا اثق في يعني وثقت في كلام حضرتك يعني. كويس. بس وخدت قرارك على طول واحنا قاعدين هعمل عمليه دلوقتي. قلت لي كده. نظام كده. وعملناها السبت. الحمد لله. ورحت السويس ورجعت على السويس تاني يعني. رجعت بالليل ونطق جاي عشان كويس. مش يعني لو في امكانيه ان انا عامل حسابي الاربعه. قلت حضرتك امبارح. بصراحه حسيت انها كويس، قلت اطمن مع حضرتك. قول لي بقى ال 48 ساعه من اليوم السبت لغايه النهارده الاثنين اخبارك ايه؟ والله كويس خالص. احنا عملنا للاستاذ يسري عمليه كبيره، مش عمليه صغيره. احنا عملنا الحاجز الانفي وكان مش عايز اتكلم شكله عامل ازاي. والله طبعا الغضاريف شكلها عامل ازاي. اللوز كانت مترهله وكبيره ومتضخمه وسد مجرى التنفس طبعا. انا عمري ما اشتكيت منها، مش عارف. ايوه ما هو انت حضرتك ما اشتكيتش منها كالتهابات ووجع بالظبط. لكن الاساس الخنقه جزء بس ساعات احس ان في ورم هنا. ده دلوقتي ولا لا بعد فكنت حاسس ان ممكن تكون اللوز ده قبل كده. قبل كده طبعا. وتقعد يومين ده تختفي بالظبط كده. وطبعا اللوز اتشالت استئصال تماما، عملنا تجميل سقف الحلق واللهاء، عملنا شد لعضلات الحلق. وهقول لك حاجه زياده بقى. انت عند حضرتك كان عندك في حاجه اسمها لوز لسانيه، لينجوال تونسلز. دول كانوا اللوز عندك كانت بنسميها ايه؟ كبير، سموها زي ما تسموها بقى بالعربي، بس هي اللوز كانت سرحه كبيره لورا قرب الابيجلوتس اللي هو لسان المزمار، وقافله على المنطقه بتاعت اللسان من اسف، على المنطقه بتاعت اللسان من ورا. اوكي. فانت اتعمل لك اللوز واللوز اللسانيه كمان، وكل المنطقه دي اتعمل. فالموضوع ما كانش سهل. ما كانش سهل. انا قعدت مع حضرتك ساعتين تقريبا. ساعتين ده عاملاه سيريس يعني. سيريس طبعا كيس يعني. وساعتين ده قليل عشان تبقى عارف. فاهم. ده سيريس كيس يعني. طبعا. قول لي بقى انت بعد العمليه ركبنا لك جهاز منع الالم البي سي اي. قول لي اخباره ايه وايه اللي عمل. هو ريحني خالص. كويس. ولغايه لما شلته يعني ما عملش اي مشكله. كويس. وبس طبعا بيضايق الواحد يعني. طبيعي تروح تعبان نزيف مش عارف ايه ومش قادر ومش قادر اتكلم. لا خالص. بس هو كل الالام اللي هي الالام العاديه طبعا، في جرح في الزور طبعا. برافو عليك. ده شيء طبيعي يعني. طبعا شيء طبيعي. لكن بتروح وبتيجي وبتخرج عادي. ولا ده جاي النهارده عشان انا بتكلم بس. لا انا كنت المفروض اسافر الاربعاء. وجاي النهارده الاثنين ماندي. عايز اسافر النهارده. سافر النهارده. بعد ده لو انا ما كنتش كويس انا ما عنديش مشكله. ما كنتش هاخد الستيب ديت يعني. لو ما كنتش كويس ما كنتش جيت النهارده. انا النهارده مطمن عليك تماما وشفت مناخيرك وشفت حلقك وكل حاجه تماما. والدعامه اللي احنا حاطينها اللي هتتشال بعد 10 ايام او بعد 8 ايام من النهارده، زي ما انا وريت لحضرتك الفيديو الصغير. 20 ثانيه تتشال ازاي. موضوع سهل جدا. تمام. في كينيا تشيل اي حد يشيلها. خلاص. بس انا اشكرك. الخنقه بقى بعد العمليه، لا احكي لي الخنقه بعد العمليه. والله لا طبعا لا احسن بكتير يعني. النوم انا نايم كويس 48 ساعه بعد العمليه. احنا اهو انا كنت نايم كويس، بس هو بس الالم بتاع اللي هو الطبيعي. لكن التنفس لا كان كويس. تنفس حلو. بس دلوقتي طبعا عشان الدعامه. انا طبعا 50% يعني. اكيد طبعا. فانا حاسس هيبقى احسن ان شاء الله. ان شاء الله يبقى احسن. يعني راضي عن المنظومه اللي والله انا لاكي يعني. انا لاكي ان انا جيت وانا بعمل السيرجري وقت المركز بتاعك وقابلت حضرتك. احنا اللي محظوظين جدا بوجود حضرتك معانا ومشرفنا والله. ربنا يخليك يا رب. ايه رايك في المركز بالتيم بتاعه بالفولو اب بتاعه؟ في اي حد والله انا بصراحه اثر معاك؟ دي تفرق معايا جدا. لا والله يعني انا تواصلت ومعايا على الواتس يعني لو هتشوف ساعدوني بقدر المستطاع. تمام. قول لي بيفور شكله عامل ازاي وافتر ما جيت وعملت العمليه، في اي شكوى من اي حاجه في خالص والله في البرسونال بتوعنا؟ لا والله بصراحه يعني الناس يعني محترفين زي ما بيقولوا بروفيشنال. انا عايز اقول الكلمه دي يعني. أيوة. بروفيشنالز. ايوه بروفيشنالز. ودي احنا مفقدينها في مصر يعني. بالظبط. بالظبط يعني. فلا بصراحه انا بحيي التيم بتاعنا الحقيقه كله من اول يعني اصغر عامل وعامله لغايه لو انت كمان انت كونسيدر ان هو يعني هو ريسبوند ليا على الواتس على حاجات على حاجه ما بيعرفهاش يعني. يعني انا بديله بس حاجات
بالظبط. اساله هو مش عارف الموضوع ايه، فبيحاول يساعدني بالظبط. فهو بقدر المستطاع يعني. بس احنا كمان الرد بتاعنا خد بال حضرتك قبل العمليه وحضرتك بره بيبقى رد زي ما بيقولوا دقيق جدا، وما ينفعش نقول كلمه لا زياده ولا ناقص نتحاسب عليه. فاهم. لا هو انا احترمتهم في حاجتين يعني. هو انا سعيد، انا كان مهم بالنسبه لي موضوع الوقت كويس. عشان اعرف يعني انت بالنسبه لك ممكن الموضوع تفرق معاه ايه ده، لكن يعني لا الوقت مهم عندنا جدا. عيانين كتير جدا بره مصر الوقت عندنا فانا عايز اخد اجازه قد ايه كويس، يعني اخد اجازه قد ايه كويس، اللي لازمني اجازه قد ايه. فانت ممكن تقول لي مثلا لا انت محتاج 15 يوم، ما ينفعش بقى 15 يوم في شهر يناير طبعا، ممكن ينفع معايا في مارس، فاظبط نفسي على مارس كويس. محتاج 15 يوم. لكن لما تقول لي مثلا 10 ايام 7 ايام فهذا كنت بسال كان هاممني المده قبل الكوست. بالظبط بالظبط. فهو قال لي ال 10 ايام يعني، بس قلت له مستحيل انا اقعد 10 ايام في مصر. قلت له يعني ما قالكش ان انت ممكن تسافر؟ وقال لي كده. قلت له يعني 10 ايام دي انسى انا هعملها. كويس. قال لا هنعمل لك العمليه انت الريموف ديت اي حد برافو. بس عشان دي كانت نقطه مهمه. لو كان قال لي لازم تقعد، لا كنتش هقدر اجي المره دي. ممتاز كنتش هقدر المره دي. تمام. بس هي دي كانت خلاص ماشي. براءه التيم بتاعي من النقطه دي. لا هم بروفيشنال. انا من موقعي انا بحيي كل التيم اللي موجود في المركز. عندنا مركز جراحات الشخير من اول العامله اللي بنحطها فوق راسنا لغايه المساعدين بتوعي، لغايه المساعد بتاعي دكتور اسامه. دكتور اسامه اثر معاك في اي حاجه؟ لا خالص. قول لي بس. لا والله انا عايز يعني لا والله لا والله هم كلهم والله يعني بصراحه هم بروفيشنال يعني، وحاولوا يساعدوا بقدر المستطاع على قد اللي يعرفوه يعني معلومات. بالظبط طبعا اكيد. ما واحد يعني من نو وير بيقول لك انا كذا وعايز اجي وعايز تنفع يعني. صح. نورتنا يا استاذ يسري مره تاني، وانا سعيد وفخورين بحضرتك جدا. انت مثل يعني مشرف للمصري موجود في كينيا، ويعني الحمد لله بزنس مان كبير، ووقتك قليل جدا. وهو ده اللي انا عايز اقوله، الفضل ربنا علينا. المركز بتاعنا يعني متميز في انا ما بحبش امدح، بس المنظومه دي كلها زي ما الاستاذ يسري قالها، انا ليا فخر الحمد لله ان احنا ابقى على راس هذه المنظومه. وان شاء الله يعني احنا في تقدم مستمر، وبنستنى حد يقول ملاحظه عشان نحلها على طول. بالظبط. لا نورتنا مره ثانيه، الحمد لله على سلامتك. وتسافر النهارده وانت مطمئن تماما، واحنا على تواصل معاك يوم بيوم ساعه بساعه، مش بس لغايه ما تشيل الدعامه ده لغايه ما تقول لي انا زهقت منكم. اشكرك على ذوقك. تمام كده. اشكرك يا دكتور. نورتنا يا استاذ يوسف. نورتنا. اشكرك خالص. وزي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا، نفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. السلام عليكم دكتور هشام، معاك يوسف كمال. انا قلت اطمنك بس واديك ابديت. انا وصلت امبارح الحمد لله كينيا، سفريه طول اليوم امبارح، والحمد لله وضعي كويس جدا، بيتحسن على طول كل يوم. وكلامك يعني 10 على 10 طلع صح كله. مناخيري دلوقتي احسن بكتير خالص، حتى التنفس بقى كويس جدا. يعني حتى فاكر كنت بقول لك عايز اشيلها بسرعه دلوقتي انا هشيلها يوم الاثنين الجاي وانا مش مهتم يعني ممكن اقعد بيها كمان شهر بالمنظر ده، وده خبر كويس. السلام عليكم يا دكتور هشام، كل سنه وانت طيب، وان شاء الله تكون سنه سعيده عليك وعلى العيله كلها. انا عايز اديك ابديت بالنسبه للكيس بتاعتي. الحمد لله انا احسن دلوقتي، مناخيري احسن بكتير، النفس كويس، واذا شاء الرحمن انا بكره هخلع هشيل الدعامه ديت اذا شاء الرحمن على ماندي بكره ان شاء الله. انا متهيألي كفايه يعني الوقت كويس كده. انا كل حاجه ماشيه تمام زي تعليمات حضرتك ونفس الكلام اللي حضرتك قلته يعني، بس شايف ان كل حاجه نورمال يا دكتور، واشكرك على ذوقك وتعبك معايا خالص. السلام عليكم. السلام عليكم دكتور هشام، معاك يوسف كمان. دكتور انا شلت النهارده الحمد لله الدعامه والدنيا فرقت خالص يعني النفس اتحسن خالص جدا. انا مش شايف كل حاجه كويسه بصراحه. ولو حضرتك في تعليمات تانية حضرتك تقولها لي اشكرك يعني، المره الثالثه والرابعه والخامسه يعني اشكرك على تعبك معايا خالص والله يا دكتور. السلام عليكم.